ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى ما شاء الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما وللآخرة خير لك من الأولى ما شاء الله. ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى الله. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى ما شاء الله. فأما اليتيم